مساء الخير يا جماعه، وحشتوني جدا جدا جدا. قبل اي حاجه سريعا، النهارده انا هعمل مقلب في ادو ابن خالي. ادو جاي وان شاء الله باذن الله النهارده هيبقى مقلب عالمي. سريعا، ادو يا جماعه شخصيه طيبه جدا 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 جدا، اي حاجه بيصدق اي حاجه في الدنيا. لما يجي ينام مثلا لازم يفتح النور عادي، ده هو ماشي في شارع ضلمه لازم يتكلم في التليفون. طيب بيصدق اي حاجه. فالنهارده انا هقنعه انا وادهم ان هو مش موجود اساسا. ازاي؟ ده اللي هنشوفه في الفيديو. خش شوف. روح هتقول عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ وحشتني. انت جاهز؟ جاهز في ايه؟ جاهز. داليا بصوري. تمام. بتصور ايه؟ مش أدو. فاهم بتصور ليه؟ معلش اتفق بس بقى. اقعد يا ابن الحلال. عايز تغسل ولا ايه؟ اقعد ايه يعني؟ اقعد. ايه ده؟ اقعد في بقى ايه؟ دلوقتي عليك. على كام اللي انا اخفيك؟ تخفيني؟ قدام الناس قدام الكاميرا انا بصور عشان ما تقعدش تقول لي بتحور. ايه ده دي؟ انا ماشي. يا عم لا، اقعد مش يا هعمل عم. فيها مقلب تاني، لا، يا عم والله لا. لا لا، فيها مقلب، فيها مقلب. يعني يا عم احنا بنصور ايوه. ايه اللي هيحصل لك يعني؟ اهو هنخفيك. تخفيني ايه؟ مش تبقى موجود. هتعمل حاجه بقى تقول عليا ميه والشغل اللي عمله. اتعلمت حاجه يا عم، اتعلمت حاجه هجربها. جربها فيا؟ لا انا جربتها. اختفيت ولا ما اختفيتش؟ فين؟ ادهم. اهو انت عايز يا عم جمع اقعد الناس. بس. تعمل. اقعد بس. ايه ده؟ اقعد. حاجة صلي تصلح على حاجة زي النبي، كده. صلي على النبي، صلي على النبي. انت عبط صح؟ انت خسران حاجه. ايه يلا ده؟ يا ايه عم شغل بس. السريال اللي انت فيه ده؟ بالله عليك بس قالوا ما تقاطعنيش. انا مش هعمل الكلام ده يا جدعان. ما تقاطعنيش، انا ما اعرفش ايه. اقول لك حاجه حلوه اعملها في ادب، معلش عايز اشوف يا عم انا فيها جوه خلاص بقى. جرب انت بس. انا عايز اجربها فيك يا عم. اجربها فيك. ايه اللي هيحصل؟ انت مش واثق من نفسك؟ اه واثق من خلاص، ايه علاقته خلاص. بالنص؟ ما تقاطعنيش لو سمحت. انا خايف يحصل حاجه غلط احولك خرتيت عادي. يلا بسم الله. خلاص يا ده. ايه الهبل ده؟ ايه الهبل ده؟ ثانيه واحده. سؤالك عني حبيبي ملوش. ايه الهبل؟ انت عبيط عبيط. ايه استنى يا ادم. حاسب يا حمص. يا ابني اصبر والله العظيم بقى انت كده غلط، بتاذي نفسك وبتاذيني. انا ما اعرفش انا ما اعرفش ليه بصدقك. ثانيه واحده. ايه الهبل ده؟ ايه الهبل ده؟ سو ايه ده؟ طب ده تاني ازاي؟ مشيك شيخ راح فين؟ ايه ده؟ اللي راح فين؟ انا قدامك. ايه ده؟ استنى حاجه زغرتني في صدري. سخنتك بتيجي؟ انا قدامك. ايه الهبل سو ده؟ جاي منين؟ سو جاي منين؟ ايه اللي سوى قدامك يا ادم؟ ايه الهبل ده؟ انت عبيط. حاجه بتلمسني. راح فين يا جدعان؟ هو اللي راح فين؟ عملت كله ايه؟ بجد. انا اهو. ايه اللي اختفى فين؟ بتزقني يا ايه عم. الهبل ده؟ وانت بتصوري ايه؟ ادو اهدى. احنا سامعينك. رجعه. احنا سامعينك. معلش يا جدعان. ايه الهبل؟ انا لسه رجعه. مش عارف. انت معاك فشل صح؟ ما ايه اللي معاك فشل؟ انت معاك فشل. على فكره انا بكلمك. ايوه انا سامعك. إيه الهبل انا ده؟ سامعك. انت فين؟ انت شايفني؟ ايه انت ايوه انت إيه ده بتخبط بس على يا صدري صح؟ ايه ده؟ ممكن تهدى يا ادم؟ ادم ممكن تهدى؟ اهدى فين؟ اهدى يا ادم شويه. انت اعمى ولا ايه؟ إيه اللي اهدى رجعك؟ شويه. انا اهو. انا تحت. ايه اللي انت فين؟ ايه ده؟ انت ايه اللي خبطني ادو. خبطتك؟ انا مش شايفك بجد. ايه الهبل ايه ده؟ ده بس احنا سامعينك. احنا سامعينك كويس. طب تعالى. تعالى هو ايه اللي تعالى؟ هتعمل ايه؟ تعالى. انت مش يا جدعان مصدق. بطلوا هبل. انت مش مصدق ان احنا مش شايفينك صح؟ لا انا هثبت لك دلوقتي. تعالى يعني اقف إيه؟ هنا. اقف بس. تعالى اقف هنا. اقف هنا. داليا تعالي صورينا بسرعه. فيديو اقف هنا. سريع. فيديو سريع. يا نهار اسوح. انا مشكله مش عارف هرجعه ازاي. ترجعه انا قدامك يا عم. انا على فكرة. سامعك. انا سامعك. قدامك. انا سامعك. انت سامعني؟ ايه ده؟ في هوا. ايه اللي سامعني؟ في هوا. انا قدامك اهو. انا قدامك. بس خليك في النص. طب إيه الهبل؟ اقف بيني وبين خليك في النص. ادهم. بيني وبين ادهم. ايه الهبل ده؟ يلا ربنا يستر. ان شاء الله يرجع. انا مش عارف الحوار ده ايه. ايه اللي هيرجع؟ أنا جربت. أنا جبتها من على على فكره. انا جنبك. انا جبتها من على اليوتيوب. ايه داليا. الهبل ده؟ صورينا يا حبيبتي. صورينا. انا بصور اهو فيديو عشان تصدق اهو. انا قلت ايه؟ شوف عرفت بقى. انا قلت ايه؟ شوف. تعال شوف. تعال الفيديو اهو اهو يا هادو انا بصور عشان تصدق اهو. فين بقى انت؟ قول لي انت فين؟ اهو يعني ايه يعني؟ اهو اهو يا هادو انا بصور عشان انا فين يعني؟ ده مش الفيديو انت ده الفيديو اللي انت صورته وانا لسه عايده قدامك اهو. يعني ايه يعني؟ انا فين انا؟ انت مش موجود اهو. يعني انا مش انت موجود. بتخبط عليا. ايه الهبل؟ انتوا عبطوا ولا ايه؟ انت هترجعه عمرو مش فاهم. يعني ايه اللي هرجعه؟ يا عم طبعا انتوا هتقولوا في الحته دي احنا عملنا ايه؟ في شغل عالي قوي. اقول لكم محمد سامي بيتر ميمي سلام. بصوا يا جماعه، احنا صورنا فيديو انا وادهم
من غير ادو، وهنقول فيه نفس الكلام. بصور عشان تصدق اهو. تمام؟ فكر الشيطاني. ارجعوا بقى للفيديو، ارجعوا. انت عبيط؟ خلاص اهدوا اهدوا اهدى يا ادو، اهدى يا ادو، اهدى. يعني ايه يعني انا فين؟ انا فين هنا؟ ادو انت عمال تزعق وانا مش شايفك. ممكن تهدى عشان انا مش شايفك عشان اتفاهم انا معاك. اهو يا عم اللي مش شايفني، انا اهو. انا ايوه انت فين؟ انا اهو قدامك سامعني مش شايفني اهو. ايوه اهو ايوه حاسس بيك، اهو. حاسس بيك، عمرو حاسس ما بيك. حصلش معايا كده، عمرو إيه؟ حوار كده، ما حصلش معايا كده. يعني ما حصلش بيك كده؟ أنا مش عارف. ايه اللي حصل يعني؟ اللي حصل هو ما اختفاش ولا يا حاجه. جماعه بطلوا يا جماعه الهبل ده. انا موجود انا موجود اهو، انا موجود اهو، انا موجود اهو. ايه؟ مش حاسس كل ده؟ روح لا لا شكلك صعب قوي. هو ايه اللي شكلك أنا صعب؟ غلطت يا عم. وانت كمان اهو شايف ايه في ايه؟ الهبل ده انتوا حب ولا ايه؟ اللي حصل؟ طب خلاص تعالى يا ادو، انا هحاول اعمل فيه تعويذه ارجعه. طب ايه التعويذه دي يعني؟ اهدى يا ادو شويه. عايز اقف هنا يا ادو، اقف هنا. ادو امسك ايدي، امسك ايدي، امسك ايدك؟ امسك ايدي. ايه يعني امسك؟ حطها على دماغك، حطها على أهو. دماغك بس كده خلاص. اهدى بقى شويه، اهدى شويه عشان اعرف ارجعك. والله قلبي عمال بيدق من الهبل اللي انت بتعمله ده. اخلص بقى رجعني. يلا ارجع ان شاء الله. حبيبي عدى عليه. ايه؟ مش بيظهر ليه؟ يا عم تقول ايه تخلص؟ ايه اللي انت بتعمله ده يا عم؟ ايه الهبل انت ده؟ بتتريق بقى، مش هرجعك. خليك بقى كده. خلاص أهو. طيب خلاص خلص. ادو ممكن تهدى يا ادو؟ زي الشمس وانت القمر بالليل. ايه؟ ايه الهبل ده؟ 3 2 1. لا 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 لا. يعني ايه يعني مش فاهم. اهو هو كان انت كنت طالع عشان حاجه مش بيظهر ليه؟ حب زي الشمس يعني ايه يعني؟ وانت القمر طب بالليل. ايه الفيديو ده اللي انت صورته لي مش فاهم؟ ايه؟ يعني ايه مش فاهم حاجه؟ انا مش فاهم حاجه. لا دي قصه طويله قصة جدا طويلة جدا أوي. جدا. يعني ايه؟ يعني احنا صورنا فيديو قبل ما تيجي نفس اخراج بيتا ميمي معاك. يا ولاد اللذين. ده محمد سامي ده. طب انت قلت الجمله بالظبط نفس الجمله. نفس الجمله بالظبط. قعدنا نضرب عليها 3 شهور دي 3 شهور. عشان تختفي تاني يعني. ها ايه رايك؟ انت عارف بص تعالى حط ايدك كده، حط ايدك هنا كده. ايه ده يا نهار اسود. وايده اصلا تلج يعني. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده بص حط ايدك. انا قلبي بيوجعني بجد. ايه ده انا مش شايفك بجد. بتصوري ايه؟ انا نفسي اعرف بتصوري ايه؟ بجد والله. لا بجد. انا قلبي بيوجعني والله. يا جماعه نعمل لايك وسبسكرايب. استنوا الفيديو جديد. باي. مش بيظهر ليه؟